بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. تلاميذي الأعزاء، السلام عليكم ومرحبا بكم مرة أخرى في تصحيح آخر لفروض السنة الثانية إعدادي خيار فرنسي مادة الفيزياء. إذا كما تشاهدون هذا الفرض والمراقبة المستمرة التي سأصحح معكم في هذا الفيديو. إذا مراقبة مستمرة في المتناول وتشمل دروس المبرمجة في المراقبة المستمرة الثانية. إذا فلنبدأ على بركة الله. Réponds par vrai ou faux. Alors pour faire un nombre, on a besoin d'une source de lumière. قالك باش ندير واحد الظل خاصنا واحد مصدر ضوئي. واش هاد الجملة صحيحة ولا خطأ؟ الوغ صحيحة. ما يمكنش يكون عندنا واحد الظل إلا ما كانش عندنا واحد المصدر ضوئي. L'ombre هو الظل. L'ombre qui se projette sur l'écran s'appelle l'ombre propre. هذاك الظل اللي كيكون على l'écran. اللي كندير مثلا شي حاجة مثلا يدي مثلا هزها في الحيط غتبان لي اليد ديالي. واش هذاك لومبر هذاك الظل كنسميه لومبر بروبر؟ لا، هذاك كيتسمى لومبر بورتي. الوغ هاد الجملة جملة خاطئة. Cette phrase est faux. L'ombre propre هو مثلا ملي كندير واحد الشيء امام واحد لا سورس ليمينوز، هذيك الجهه اللي كتكون مضاءه لا بارتي ايكليري ولا بارتي الثانيه كتكون مظلمه، هذاك هو لومبر بروبر. نجي هنايا. الوغ شوفوا معايا هاد لوبجي اوباك، هاد لا بارتي 1 هادي لا بارتي ايكليري وهاد لا بارتي 2 هادي هي لومبر بروبر. اما هذا اللي كاين على ليكرون هاد النوار هنايا هو لومبر بورتي، يعني الظل المحمول. لومبر بورتي هي لا بارتي نون éclairée de l'objet opaque. هي اللي قلت لكم هنا، قال لك لومبر بورتي الظل المحمول هي لا بارتي نون éclairée. هادي نو هذا سي لومبر بروبر. الوغ هاد لا فراز فو. الجملة الثالثة. Alors, الجملة الرابعة. La taille de l'ombre portée varie de la position de la source lumineuse. هاد لا تاي قال لك كتعلق بالبوزيسيون دو لا سورس ليمينوز، واش كان قريب ولا كان بعيد، واش كتعلق به ولا لا. وي، الوغ الا قربت، كل ما قربت هاد السورس ليمينوز كل ما تغير هاد لا تاي ديال هاد لومبر بورتي. كل ما بعدتها كل ما صغرت لا تاي ديالو. عادي ملي كتقرب مثلا دير يدك مثلا ما بين الحيط مثلا قدامك والبوله ودير يدك، كل ما بعدتي يدك من البوله كل ما بعدتي يدك من البوله كل ما شنو غيوقع؟ غادي داك الظل ديالها كل ما بعدتي يدك من البوله كل ما الظل ديالها صغار، كل ما قربتها من البوله كل ما الظل ديالها كبار. Alors, la taille de l'ombre portée varie de la position de la source lumineuse. Alors, cette phrase est vraie. Monsieur, la phrase suivante. La lentille, l'adassa, est un milieu transparent. Oui, la lentille est un milieu transparent et homogène. Oui, la lentille est un milieu transparent et homogène. يعني شفاف ومتجانس. Ou un des surfaces est sphérique. يعني كيكون واحد الوجه ديالها دائري. إذا إما كيكونوا كرويين بجوج ولا على الأقل واحد كروي. ألوغ هاد الجملة هذه جملة صحيحة. La phrase suivante. L'éclipse du soleil se produit quand la Terre s'interpose entre le soleil et la lune. Non, l'éclipse du soleil هو هذا، وملي كتكون القمر ما بين الشمس والأرض. ألوغ هاد لا فراز فو. La lentille à bord mince est une lentille divergente. يعني ديك لا لونتي العدسة اللي كيقولوا الحافتين ديالها رقاق واش هي ديفيرجونت، واش هي مفرقة للأشعة ولا مجمعة. هاد لا لونتي كتكون مجمعة. الوغ كونفيرجونت. الوغ هاد لا فراز فو. نمشي للفراز الثانية. لا ديستونس فوكال et la distance entre le centre optique. المسافة الفؤادية et la distance entre le centre optique et le foyer principal de l'image. Voilà, نمشي هنايا. هنا هو le centre optique وهي le foyer de l'image principal. Alors هذه هي la distance focale. Alors هاد الجملة صحيحة. Cette phrase
est vrai. Et on passe maintenant à l'exercice numéro 2, ou bien la question numéro 2. Complète par les mots suivants. Image, écran, image يعني صورة, écran شاشة, opaque معتم, ستينوبي هو داك الثقب ديال la chambre noire, وعندنا renversé اللي هي معكوسة. Alors la chambre noire est une boîte qui a deux faces, dont la première se forme d'un trou, s'appelle, et l'autre face se forme de papier calque, qui est le rôle de. La chambre noire donne d'un objet lumineux. Alors شنو هي la chambre noire وديك الغرفة المظلمة والعلبة المظلمة. Alors la chambre noire est une boîte opaque معتمة, يعني واحد العلبة اللي هي معتمة يعني مظلمة, qui a deux faces, dont la première se forme d'un trou. هاد لو trou واحد الثقب كنسميوه s'appelle sténopée. sténopée. هذاك لو trou كنسميه sténopée. يا مزيان. Alors la chambre noire est une boîte opaque qui a deux faces. La face الأولى, la première face se forme d'un trou, واحد الثقب s'appelle sténopée, et l'autre face se forme d'un papier calque. والجهه الاخرى اللي مقابله مع داك لو تخو داك الثقب كنديرو فيها بابي كالك, لانه كيكون ميليو ترانسليسيد نصف شفاف باش كتعطينا واحد الصوره. دو بابي كالك كي لو رول دو ليكرون, اذا هو اللي كنعتبروه ديك ليكرون, هو اللي كتبان على ديك الصوره سي ليكرون. الوغ لا فاس الاولى فيها ان تخو, والفاس الثانيه مقابله مع داك لو تخو كيكون فيها داك بابي كالك اللي كنعتبروه هو l'écran اللي كتبان فيه الصورة. La chambre noire donne une, شنو الدور ديالها؟ donne une image. كي داير هاد ليماج ديال واحد لوبجي, donne une image ديال واحد لوبجي اللي كيكون ليمينو يعني مضاء, donne une image renversée مقلوبة, واحد ليماج مقلوبة, une image renversée معكوسة. يعني مثلا إذا كانت الشجرة كتبان لها مقلوبة, يعني الجدر ديالها الفوق والاغصان ديالها لتحت. On passe maintenant à l'exercice 2. On considère la figure suivante. هاد لا فيغور شنو هي ديال لي زومبر ديال. alors عندنا واحد سورس ليمينو اللي هنا كاين ايطوندي, كيكون عندنا نقطي وغير هذا غير نقطي بحال الشمس مثلا. هنا عندنا واحد لوجي اوباك, وهنا عندنا ان اوتر اوبجي اللي غتدار فيه الضوء. Alors, précisez le nom des phénomènes dans cette figure. Alors, هاد الفينومين شنو هي؟ هي لي زومبر. دلال لي زومبر. إذا هذه هي الشمس, وهذه هي القمر, وهذه هي الأرض. هذه كنسميوها كسوف الشمس. Alors, donnez le nom de chaque nombre de la figure. Alors, هاد البارتي 1, هذه البارتي كنقولها بارتي إكليري, لا بارتي الجزء المضاء, لا بارتي إكليري. Alors c'est la partie éclairée, يعني الجزء المضاء, يعني الجزء اللي مقابل للشمس. شفنا في الإكزارسيس الأول. دو, هذا دو كنسميوها لومبر بروبر. تا هو شفنا في الإكزارسيس 2, le premier exercice. C'est l'ombre propre. جوج وثلاثة هذا كنسميوه l'ombre بورتي. هذا l'ombre بورتي يعني الظل المحمول. l'ombre بورتي الظل المحمول. l'ombre بورتي. وكتبقى عندنا هنايا 4, هذا كنسميوه بي نومبر. شفق. بي نومبر شفق. alors شو قلنا هنايا لا بارتي إكليري الجزء المضاء. Et on passe maintenant à la question numéro 3.
le phénomène les conditions. Alors شنو قلنا هنا هذا هو l'éclipse du soleil يعني كسوف القمر. كيفاش كتحدث هذه الظاهرة؟ alors l'éclipse du soleil se produit امتى كيكون se produit ملي كتكون عندنا la lune ou bien le soleil la lune et la terre alignés كيكونوا في استقامة واحدة وكتكون لا لين هي اللي وصلناهم يعني لا لين هي كتحجب أشعة الشمس على الأرض. alors se produit lorsque la lune s'interpose entre le soleil et la terre. C'est clair? alors هذاك l'ombre de la lune l'ombre de la lune alors ملي كتكون القمر ما بين الشمس والارض ولا هاد اشعه الشمس ملي كتضرب في القمر هذا داك الظل وقلنا داك لومبر بروبر هو اللي كيجي هنايا. الوغ هاد القمر كتحجب اشعه الشمس على هاد البارتي هادي. الوغ l'ombre de la lune se projette يعني كيسقط se projette alors sur terre et cache le soleil يعني كيخبر واحد البارتي من الشمس ولا كامله اما كيكون ليكليبس توتال ولا بارسيال. الوغ مثلا في هذه المنطقه اللي هي فيها نوار هنا كيكون توتال هنا وهنا بارسيال وهنا الشمس. انا في هذه البارتي هذه هنا الناس كيشوفوا الشمس عاديه تبان عاديه وهنا في هذه البارتي كيبان لكم كري هنا كيكون عندنا ليكليبس بارسيال ما كيكونش جزئي وهنا كيكون l'éclipse totale. alors déterminer en colorants différents les habitants ayant l'éclipse totale et qui ayant l'éclipse partielle sur terre. alors هنا غيكون عندهم هنا total في هذه البارتي نوار وهنا غيكون partiel. maintenant l'exercice numéro 4 concernant les lentilles. nommer les éléments les éléments suivants. nommer les éléments suivants. voilà. alors هنا عندنا c'est pas ça bon c'est suivant. هنا عندنا lentille mince convergent يعني مجمعة. alors نسميوه L هي lentille mince convergente يعني عدسة رقيقة مجمعة lentille mince convergente. lentille mince convergente. O هذا كنسميوه le centre optique. يعني هو المحور البصري. alors elle هي lentille mince convergente يعني عدسة مجمعة و O هو le centre optique. F prime اش كنسميوها c'est le foyer principal de l'image. foyer principal de l'image. foyer principal de l'image. foyer principal de l'image.
و F foyer principal de l'objet. Foyer principal de l'objet. إذا هنا كتكون عندنا بؤرة الصورة، وهنا كيكون عندنا بؤرة الشيء. هذه العدسة لونتي مانس كونفيرجونت، عدسة مجمعة لأن لي فليش هكا، وهذا لو سونتر أوبتيك، وهنا لو فويي برينسيبال دو لوبجي، وهنا إكسبريم لو سونتر برينسيبال دو ليماج، ودلتا كنسميوه لاكس أوبتيك. Et concernant l'axe ou la droite delta, il y a l'axe optique, l'axe ou le محور البصري. C'est l'axe optique, المحور البصري. On dirige la lentille L1 vers un faisceau de lumière parallèle à l'axe optique principal. Dessine le trajet du faisceau dans le schéma précédent. Alors, في هذا الشيما قال لك درنا واحد الغيون لومينو الباراليل مع هاد لاكس اوبتيك. جي هيك قال لك ديسين لو تراج دي فيسو. الوغ فوالا انسيرسيون، عندنا هذاك الفيسو يعني فيه واحد دو غيون. اذا كيكون عندنا هاد الغيون هذا غيكون باراليل هذا، فوالا باراليل نديرو هنا، فوالا هاد الغيون اليمين هذا ملي كيخرج ملي كيجتاز هاد لونتي، الوغ كينحرف كيمر من كيمر من الفويي برينسيبال دو ليماج حتى لا كان هنا. فوالا حتى لا كان عندنا هنا، اذا حتى لا جانا هنا اللي غيكون اوريزونطال بهذا الشكل. هنا شويه حتى هذا ملي غيجتاز لينا لونتي غيمر من هنا. وبهذا نكون قد أنهيت تصحيح المراقبة المستمرة الثانية. هذا النموذج الثاني. من قبل كنت عطيتكم النموذج الأول. وبالنسبة للتلاميذ اللي كيلقاو صعوبة في البحث على الفيديوهات في القناة، أنا غنوريكم الطريقة المثلى للبحث على الفيديوهات في القناة. ألو هاني داخل دابا القناة، ملي درت في الغوشيش تيش فوريو دخلت القناة. إذا القناة هنا دخلت لاباج داكوي هنا، فوالا عندي هنا فيديو وعندي هنا بلاي ليست. إما كندخل الفيديو هنايا، ندخل لفيديو وكنقلب في القناة على الفيديوهات الأخيرة اللي كاين في القناة، أولا كنمشي للبلاي ليست. بلاي ليست على حسب المستوى الدراسي ديالك. غنمشي هنا للبلاي ليست ولا قائمة التشغيل. هنا كنلقى مثلا فروض السنة الثانية، فروض السنة الثاني إعدادي، فروض السنة الأولى إعدادي، فروض الثاني إعدادي، وهنا فروض الثالثة إعدادي، هنا فروض السنة الثانية إعدادي، هنا تكنولوجي إلى آخره. ألوغ مثلا أنت في السنة الثانية إعدادي كتدخل فروض السنة الثانية إعدادي، وعندنا هنا ثاني الدروس دوزيام اني كوليج بيوف، عندنا هنا الدروس. إذا كندخل أنا الفروض عافيش لا بلاي ليست كومبليت، فوالا، وكنشوف هما كيكونوا مرتبين. الوغ انا كنشوف مثلا تمرين محلول حول الاحتراقات، تصحيح تتمة تصحيح المراقبة، تصحيح المراقبة رقم 3 مادة الفيزياء والكيمياء. اذا كتلقى سميتو، كتلقى الاسم ديال هذاك الكونترول، واش المراقبة المستمرة الأولى ولا الثانية ولا الثالثة، وكذلك حتى الدورة، واش الدورة الأولى ولا الدورة الثانية، وكتكليك عليها. إذا ما تنسوش تخلوا تعاليق في القناة، أسئلة أجوبة، إذا كان ربما شي خطأ ولا شي ملاحظات ضروري تكتبها في التعليق، ومن طبيعة الحال غتتم المناقشة ديالها في الحين ديالي إن شاء الله. إلى اللقاء.